بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. بشذا الحب والوئام نهدي لكم أحبتنا السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حللتم أهلا ونزلتم سهلا بين أهلكم وإخوانكم في المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات وسط حائل، والذي يفخر هذا اليوم باستضافته هذا الملتقى الدعوي، الملتقى الثاني لدعاة المكاتب التعاونية بالمملكة باللغة الأردية والهندية. أهلا بكم يا دعاة الحق، أهلا بكم يا حراس العقيدة ودعاة الفضيلة، أهلا بكم يا ورثة الأنبياء وحاملي لواء الدعوة. في الملتقى يتحدث إليكم نائب رئيس مجلس إدارة المكتب الشيخ صلاح العريفي، فليتفضل مشكورا. الهدف الأول من الأهداف التي تحدون لهذا الملتقى هو التجالس في الله والتزاور في الله، واصل بالحق. وما هو الحق؟ الحق هو ما كان عليه محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه. كما لو علمت الدار بمن زارها فرحت، لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت، ثم قبلت موضع القدم وأنشدت لسان الحال قائلة أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم. مر النبي على قبرين وقال إنهما لا يعذبان، وما يعذبان إيش؟ في كبير. أما أحدهما فكان لا يستتر من بوله، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، فأخذ جريدة رطبة. جريدة ايش يا إخوان؟ رطبة. فشقها نصفين وغرس على كل قبر ايش؟ وقال لعله يخفف عنهما ما لم تيبسا. ما رأيت معلما قط خيرا منه، والله ما كهرني ولا شتمني. ثم بين لهم أن الصلاة لا يصح فيها شيء من كلام الآدميين. هذا الحديث الذي في صحيح مسلم فيه فائدتان: فائدة في الدعوة وفائدة في الفقه. أما الفائدة الدعوية ففيها الهدوء والرفق، لا سيما بالإنسان الجاهل كما تلاحظون. أما الفائدة الفقهية في هذا الحديث فيخبرنا بها من يضع من اثنان فقط. ما هي الفائدة الفقهية من هذا الحديث؟ تفضل. أنت في الصلاة نعم لا يجوز الذكر غير مشروع في الصلاة. طيب. ولو كان مشروعا خارج الصلاة لكنه لا يجوز أثناء الصلاة. طيب. بس يرحمك الله هذا المشروع خاصة إذا واحد أعطى ثم قال الحمد لله. طيب. يجوز يرحمك الله. طيب توافقون ولا في إضافة؟ لا يجوز كلامه. طيب غيره نفس الكلام؟ لا، في فائدة فقهية مهمة جدا. أحسنت. ما اسمك؟ يا أبا هريرة. أحسنت يا أبا هريرة، زادك الله علما وجميعا زادك. يقول أن الإنسان إذا تكلم في الصلاة ناسيا أو جاهلا فإن صلاته صحيحة. يعني أنت الآن قال ابن القيم رحمه الله: انقسم الناس إلى 3 طوائف.
إلى جهمية وسبعية وسلفية. الجهمية معروفون، والسبعية من هم؟ السبعية الأشاعرة الذين لا يؤمنون إلا بسبب. قال الطائفة الثالثة منهم سلفية. من هي الطائفة التي على الحق؟ لا شك أنها طائفة السلفية. الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة فيها عنوان، ورسول الله يوجهنا أن نتبع هدي القرآن، أن نتبع هدي القرآن، أن نتبع هدي القرآن. الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وضاء Hos Tese, så er menn og